الاسد. ما فينا الامان، ما فينا الامان، عاشت سوريا يسقط الاسد. ما فينا الامان، ما فينا الامان، عاشت سوريا يسقط الاسد. فرحا بالناس بحسن اللي قتل، حسن نصر الله اللي بعت وارسل جنوده لتقتيل الشعب السوري، يلي ارسلنا على بانياس، اللي ارسلنا على ارياف حمص حتى يقتلوا اطفالنا وحتى يقتلوا نسائنا. فليش انا فرحان؟ فرحان مثل الشعب السوري كاملة، ولو يستطيع الشعب السوري في مناطق النظام يعبر عن فرحه لكان استطاع. وهي فرحتنا نحن اليوم بمقتل هذا الكلب، كلب الضاحية، كلب لبنان، حسن نصر الله. إن شاء الله ألف مبروك للأمة الإسلامية جميعا، وألف مبروك للمحرر، وإن شاء الله دم الشهداء ما بيروح إلا وينك، الله أخذ لهم حقهم إن شاء الله. ليش جاي لهون؟ جاي بأحتفل، جاي فرحان، فرحان بهالفطيسة اللي راحت. أحلى فرحة. فطس أبو زميرة يا زلمة، أبو زميرة فطس. الله يلحقوا ببشار ان شاء الله، ان شاء الله بشار الاسد بيلحقوا. راح ابو حرف الراء عبيل ابو حرف السين. تكبير تكبير. هو نزحنا من بيوتنا على العرض. بشار الاسد الله يلعن روحه. السلام عليكم. اكبر نصر عنا ان شاء الله، عقبال الكل، عقبال بشار، اكبر نصر عنا. يا سيد مشان الله اذا تسمعني زمر زمر. نتنياهو واحد، السيد صفر. What is this حسن؟ يا حسين، لا حسن يا حسين، ما يا حسين، لا حسن يا حسين. الله ينتقم من كل ظالم وقف ضدنا بس. اما الشعب اللبناني هن اخوتنا، وكل واحد وقف ضدنا ان شاء الله بده يصير فيه نفس هالنور باذن الله. نحن اليوم فرحانين بهلاكه، وان شاء الله بهلاك بشار ان شاء الله عما قريب ان شاء الله. عبالك يا بشار اسد، عبالك ان شاء الله يا بشار اسد، انت وكل زيرتك يا ابن الحرام، وزعنا لكم حلو يا حسين. وينك يا حسين؟ عم تستغيث بالحسين، الله يلعن امك يا حسن زميره. طلع. اليوم تحقق ثأر جميع السوريين، ثأر اللبنانيين اللي قتلهم حسن نصر الله. اليوم سمير القصير فرح وسعيد مثل ما الساروت فرح، مثل ما القصير، بيروت وكل لبنان وسوريا فرحين بهلاك هذا الكلب.